هذا البرنامج برعاية شركة غمود لتحويل الخشب. المنطقة الصناعية العلمة ولاية سطيف. اتصلوا بنا على الأرقام التالية. بغداد ومريم من جهة الماء بين مرق بين والهمسة طمع وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي حتى بنتي خرجت رطاردي بغداد قلل وجوارينا وعلينا وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي يا الفوضوي يا الفوضوي. كتروا شيرت والله ما فات عشق بينا ودار وحدة المنام وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي من رمشي للطيب والداني نفاق هدمو سكوتي عيطت فيها وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي وعلى الفوضوي. يا روحي دارك يا سويد نركبوك. زير زير ماما يا روحي السلوقي يا روحي ماما والله فرد حقتكم يا معقول معقول صغير الشيب يا عمي بي شي اللي عبوا هذيك ما تفرقنيش دروك انايا هي بردي الفيديو ما بغاش يفوت. انا براسك يا ابراهيم ديرني فوق الكابو وخليها هي تركب. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. بغداد بغداد راه راكد ويسوق بينا، راه باغي يقلبنا. بغداد بغداد عندك نوضه يا بلعي فمك، راه يديرها اوتوماتيك، راه كي الطيارة عين تقلي وعين تكب الزيت، راكي معاك مع شوفير ça fait longtemps. لا حول ولا قوة الا بالله، هاتوا الكرويض هذه السيلوطو هذه. اوي طاري هيا ارواحي ادخلي وين ادخلي دخل عمرك. خلينا ناكل الجيعانه. دخلها في الحساب، كي نلحقوا نخلصوك تعخلوا ونزيدوك هذولا. انا عندي 20,000، عندي 20,000. زعما باقي لك؟ يا باقي لي 20,000. 20,000. يا كلشي 3 شلاله تاع الفران ماش حاسين. عمي مقداد وش عامل السبيل هذا؟ مش عابر سبيل. ايه يا روح اقول عابر سبيل. والله فرقك على خاطر ولدي. هذا عابر، هذا غوريان، هذا ما يعرف. هذا عابر حطهم. بغداد غادي يدوك الحبس اليوم، اقسم بالله لا دوك الحبس. معليش غير عمري خرجك وديري لي معاك شوية في الاخر. انت معايا. بغداد القضية كيفاش؟ كله كيقول الرب العالي، كله كيقول. اش تقول صح ياكل كل كلينا. حنا عندنا 4 سنين ما كليناش. بغداد الله ينعل الشيطان. انا ناكلو غير بشوية. هذا اللي فقيت السادس على بالك. تعال تعال خلينا نتفاهم مع خويا. شوف واه انتم رهجوا. قولي قولي. ماشي تاكلوا رهجوا. ايه ان شاء الله. غادي تاكليش عند حورية المجاعة. اسكتوا اسكتوا لا يسمع، لا اسكتوا علينا. ماشي نضرب غرفيه حريره ونضحكها، ماشي نقول نعمر راسي بغرفيه حريره. بغداد يدوك السلوك اليوم غادي تبات في السيلوك. نضرب غير جبده غير شوية. ازيد واحدة ازيد. يا قلي عبك، يا قلي عبك، هذه حريره ماشي. يا لينا شابه ذقتها ولا ما ذقتهاش؟ العمرية قهبتي اللي عارف اللي ضربت تسعة قهبتي. لا حاكمين، لا حاكمين، لا كولوا. انا اللحم صافي ضغط ما كلينا غير انا كناكل الخبز والسمن. فهمتي؟ ما يولي كلينا انا هاكا كل ولدي كل اللحم اضرب. لاصقه في عقايبي كاع العام. اسكت يا قلي عبك. هاي خلاص يا بابا خلوني ناكل. لا حاجة بي ما بيتو. يا قلي عبك كوبرا. كوشي هذه اللقطة اللي ما نبغيهاش. قال لي كوشي. انا اللي خارج يا؟ ولا انت؟ شوف انا نهربهم. انت اللي خرج. انا نهربهم. ايه؟ ترى عم والله كاس. ايه كشف النوم كشف. سمعت حصلها فيا انا. افضل تدخل انت خاين بروحك خاين. شكون كلا اللحم القدرة؟ لا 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 كلينا كلينا. ايوا يا جماعة انا والو ما فاتتليش. روح ما فاتتلكش والو. روح عند كاس، حنا نخرجوا من هنا. روح برك. اولادي ولا روح عند مولا كاس. ها سبعوا. خليه خليه يديروا. ها خليه. محمد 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 تبعوا. اروح ودي اروح. الله يعاونك. والديك حبيبي تفضل. لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. روبا مليحة اليوم. عاودي واش مروبا صاحبي، واش مروبا؟ كلينا غير الخبز والماء. غير الخبز والماء. حبيبي والحريره اللي راها تسبدنا ومنين جات هذه حبيبي؟ الحريره هذه باك جبت بلا l'essence. ايوا حرقني منها. ايوا l'essence نعرفوه باللي بيض حبيبي، ماشي حميمار. ما كلينا والو. ازيد واحدة ازيد. يا قلي عبك، يا قلي عبك، هذه حريره ماشي. يا لينا شابه ذقتها ولا ما ذقتهاش؟ العمرية قهبتي. اكلينا 17 مطرق نتاع سكالوب. روح. و65 واحد تاع كبده. ايه. وضربنا باك واحد 50 لتر تاع حريره. معليش. الخبز السلة اللي كانت من هي ما كانش. وجهك خير. الله يسلمك ويطول. وجهك خير. وتاكلها بالصحة والعافية ان شاء الله. والله لا مرحبا بك. ها والله. ما تخلوش. ما نخلوش حبيبي. كنت تقولها لي قبيلة صاحبي مازال ما شبعت مليح. ها؟ ايوا حبيبي هو الخير مازال قدامك. يا خضر بناكلها خضر. معليش راه قدامك وكول. المهم انت قلت لي الله يسمح. واه يا حبيبي. يا وانا كي نمشي ثما يا والله غير جبدوهم بالدورو. هيا بصحتك يا حبيبي وتستاهل. الله يحفظك. نعاود نولي. مرحبا مرحبا. يدخل عليك النمر وما يدخلش عليك انا. يا راني العاني راني العاني الفوضوي راني العاني راني العاني راني العاني الفوضوي راني العاني. يا ويا صيب بزاف يا انا مليت مرقد الحاف. يا ويا صيب بزاف شي قدي نرقد في الحاف. مرحبا بكم مدام في فندق البحري العطاف. يسلمك ما شاء الله. والله لا شباب هاد l'hôtel بغداد خويا والله. مدام عندنا les chambres doubles وعندنا suite وعندنا single. ما قلت لك السلك و suite كيقول single بالعربية انا ولا ال single، حنا خاطينا ال single. كي ترقد رقد. Non madame، les chambres كاين double وكاين single وكاين suite. عطيهم لنا كاع هادو، شوفهم. ها عطينا كاع وحده وحده، عطينا كاع وحده. كيف تعطينا وحده وحده؟ عندكم الدراهم باه تخلصوا. تصنتي بنتي، حنا لا قلالين ورانا مغبونين، خصنا دار نتلموا فيها. ايوا كيما رانا حوالنا. احنا نرقدوا بالطزينه، احنا بالطزينه في المول نمشيو بالطزينه. خاطر حنا déjà جينا في R4 complet. واه. لا احكي لها حياتك، احكيها لها. واه. جاية. والمطلوب مدام؟ شوفي لنا دار، الدار. بيت خويها فرشونا في الارض. حصيره وكلابه، معليش انا موالفين بالخبينه. ما تخميش، انا نطبق في 10 الصباح زعما ماشي بيوبي انا هي مهالي. madame، impossible. كيش impossible؟ ما نقدرش نعطيكم chambre كامل تقعدوا فيها. لا لا تبريني على impossible. لا لا، R4 لمتنا chambre ما تلمنا. ايه. صح، نديروا حاجة مليحة. نعم. انت فاش جيتي؟ مور ال R4 لاصقه. انا جيت لاصقه. عطينا chambre حنايا وهذه لصقيها في التاق. التاق normal. impossible monsieur، impossible. تصنتي تصنتي، شوفي الحماية العزيز ديبارا هو وهاد الوكريف هاد العكون ومولا بيتي، شوفي لهم ديبارا. حنا لمينا حنا النساء. madame، impossible. كيف impossible؟ مول l'hôtel يهضر معاك. اشوف لنا صاله كبيرة خلينا نرقدوا. impossible. عمي تعاود تخدم غير impossible impossible. Je n'ai pas donné de la loi, non. مسيو، يهضر مع مول l'hôtel ماشي يهضر مع هذه مراة، هذه مراة، هذه مراة. No, which part of hand alive and was guys in hell or dying now? والله قالت لك كلمة شوية واعرة. شكلها خوليو، شكلها خوليو، خوليو. خومن. oui monsieur فريد، ça va؟ monsieur فريد، كان واحد ال problème هنا شوية. ولا problème انا problème ولا يجي صاير. معليش. problème. شكون هذا؟ تما problème ولا حنا problème؟ حنا problème. واعية هذه. problème. يا اختي ما عندكش فيها كسره؟ non. يا سيري ما بلح ما تتعمق. كسرة هنا، كسرة هنا. كسره هنا. طيب ولا جاي جاي. او جاي مسيو. شكرا. مسيو، جاوي réservé وقلت لهم بلي ما نقدرش نعطيكم chambre، قال لك حطوني في chambre واحدة كامل هاد 6 personnes في chambre، قلت لهم impossible. يجي مرشي يهضر معاك. شوفيها. لا ما السلام عليكم. السلام. السلام، لاباس؟ غاية. مرحبا بكم عندنا في l'hôtel البحري. يسلمك. ها شكون يهدر؟ شكون يهدر؟ هاي منظم. راه يهدر باين باللي غادي يجبدنا. شخصكم. هضر هضر مع الراجل. نحدايا انا، نحدايا انا. شوف زعما كاين حيايه وايفنا بعضنا بعض ويا ال chambre نرقدو، جاتها bizarre، هذا ما كان. سما انتم كاع في chambre واحدة. ايوا حنا باغيين غير نرقدو. حنا بروحنا خلينا فاميليا. المشاكل. هذه جارتي. واه كاع خو فاميليا. هذه ما يما، هذا تسمى كاع كيما راكم انتم، الله يبارك. الله يسلمك. الله يطول في عمركم. امين. كاع كيما راكم سماكم باغيين chambre وحدكم. واه كاس صاله كبيرة ولا خويها وطلق الحصاير وصاير. ولا l'hangar ولا. لا l'hangar عينك استبدي بالله فمك حشيش. ها انت impossible، هي impossible، انت impossible. اخ الزهر والميم. ماما. ماذا ماما تاخي ماما ماما مالك ماما شو راسك؟ هذا هو تاع بش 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 كاع. يا هذا هو اللي بش. هذا هو تاع بش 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 ثلاث بوكله. اسمع. بش بش بش. تمشي تاع اللجنة. هكذا خير، خير من الكرافطه تجي في روحك، والله غير خير من الكرافطه. هكذا تكون قريب للمواطن وما تشتيو المسؤولية. انا سيد في البحر بالكرافطه، رئيس بلديه يعوم بالكرافطه بال costume، بعدا تموتوا على المسؤولية. حنا جلابه غير العهجه القديمة. انا جبتني هنايا، واش كاين؟ غير الخير. راه كاين خطه و contre خطه. ايوا انا الخطة نتاعي راني على بالي بها، و contre خطه نخبرك بها. خطة fort رايس، خطة fort، يعطيك الصحة، الله يبارك. هاجي نروحو ندورو، ما نديروش في هذيك ال X، غادي نديرو الشين بالنقاط. d'accord، ماشي مشكل غادي. قول لي علاش الشين؟ السين ولا الشين الرايس؟ الشين، انا الشنه راهي طايره عليها، راهي تخرج كروازي. ايوا مليح الرايس. وتبدا الخطة و contre الخطة. بسم الله. تفضلوا. نتكلوا على ربي. هيا بسم الله. لي غير الحمار لا جيت شريف. ارواح واه سي دوك ساكسي لا ارواح ارواح يا ودي ما ماشيش ارواح الدين. ارواح سهل يا ودي نحد بالك شوفه شابه كاع. واه ودي الرود بحتى هذاك بحتى الرود. النهار اللي جبت ليش اللي هدموا لكم؟ واش رايك؟ ça va لاباس يا سيدي معرفة خير ça va. عرفه بغداد عاودي هو اللي هدم لنا. علاش يا ولد عمي علاش؟ هو اللي كان يدير الكروه وال pancarte هدم. والله لا عيب. خاطيني يا مرة. لا عيب. خدام الله غالب. خدمة الله غالب. فوق يدي. حرام عليكم. فوق يدي بسيو بغداد فوق يدي. واش نقول لك يا وليدي؟ فوق يدي فوق. خاطر ربي باش شفنا كاع. واش نقول لكم؟ وفاش شفنا الله يجيب صح صح. مريم. انا بيتي برا. معليش معليش امي معليش ماشي مشكل. المهم انا في الوقت الحالي ما نقدرش نلمكم كاع كيما راكم متخيلين في ريسانكم في chambre واحدة parce que ماشي la colonie. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية كي نعرفكم وغثتوني نعطيكم 3 chambres هنا في l'hôtel البحري. الهضرة gratuitement. لا gratuit من عندنا باش ما تقولوش باللي ضريتكم. راني كيما انا كيما انتوما. الله يخلف بالخير. بارك الله فيك. كيما انا كيما انتوما. جزاك الله خير. انا ذاك الوقت كنت زوالي كنت خدام هذاك واش على خدام شغلي و même temps راني خدام هنايا. d'accord كثر خير. كاين chambres فارغين؟ oui كاين. d'accord قبل فيها la petite لحم. كاين لحم bien sûr ماشي مشكل ماشي مشكل. وحنا البحر يا في بتي. لا ما كاش البحر. يا في بتي. لا ما كاش. هناك في العطاف. في العطاف. راكي في العطاف ولاية عين دفله. ولاية عين دفله ماهيش منطقة ساحليه. صح. d'accord. قالت لك تعال في بتي. بتي. انا بنتي ما نعرف اش قالت. بتي شكون بتي؟ petit déjeuner petit déjeuner. petit déjeuner كاين. ولا تجي l'hôtel petit déjeuner. كاين الملفاي كاين كاطو كاين قهوة. في فيلم كانت في l'hôtel قالت لها petit déjeuner. ايوا بعد ما تجي حطينا الفاتحة. d'accord. هيا الله يحفظك. d'accord المهم عطينا les clés de chambre. هذا تنجم تعطونا كاش الاخر parce que يشخر. شكون؟ هذا. انا شخر انا. يشخر؟ بزاف؟ يشخر. اسمح لي. ديرها مع القلوب ديرها مع القلوب. انا كنت مع ماما كنت مع ماما. ماشي مشكل. كنت مع ماما. allez bonjour. يا داهم وين رايح؟ هربح. السلام عليكم. معليش تفهمي. روح معاهم. صباح ردها لك. تبعهم روح. اعطيني روح تبعهم روح. تبعهم روح. هيا تبعهم هيا. هيا تبعهم. كاش ما كاين ولا؟ عيطني في البيرو. السلام. راني نعاني راني نعاني الفوضوي راني نعاني راني نعاني راني نعاني الفوضوي راني نعاني. مريم الحورية هي دايما في العيار. الفوضوي الفوضوي شوفوا بغداد كي راه يعاني. الفوضوي الفوضوي مسكين بغداد راه يعاني. من ولاية للولاية جبني هالرمشي عالوالية. من ولاية للولاية جبني هالرمشي عالوالية. راهي مخوان إيكات وكيما جات جات. يا راني نعاني وراني نعاني الفوضوي راني نعاني راني نعاني راني نعاني الفوضوي راني نعاني. يا ويا صيب بزاف يا انا مليت مرقد الحاف. يا ويا صيب بزاف شي قدي نرقد في الحاف. يا ويا قلبي دمر يا الفوضوي خلاني معمر. يا ويا قلبي تعمر يا الفوضوي ردني مدمر. قدم لكم هذا البرنامج برعاية شركة غمود لتحويل الخشب. المنطقة الصناعية العلمة ولاية سطيف. اتصلوا بنا على الأرقام التالية.